Madame, à votre service, واش تاكلي يا مدام؟ جيب لي la spécialité du chef, s'il vous plaît. اسمحي لنا مدام، برك الشيف تاعنا ما عندوش spécialité، قرا برك généraliste، حبس قرايتو مدام. عندنا bricolage du chef madame, c'est des plats هكذا des fois ينجح. Ça ira, ok. ايه d'accord madame، مالا terminé. Non, non, je le garde, je préfère lire la suite. La suite، ايه عندنا les suites madame، شوفي في لاس كاين الشنابار، كاين les suites غاليين شويه les suites madame، mais معليش كبار، تقدر كاين كوزينه. La suite du menu. ايه مدام، نجيبو لك ال menu، la suite نجيبو لك مدام، طلعوا لك الماكله الشومبرا وكاع، mais بصح premier, deuxième, troisième ما نقدرش مدام. S'il vous plaît. لا ايه. Vous pouvez vous taire. Vous pouvez partir, s'il vous plaît. فهميش français، نجيب لك مترجم، معليش مدام، ايه pas de problème، دوك نجيب لك مدام. اسمح لي مدير، خلعتني. انت مهبول، ضربني هكذاك قول مريض. راني mode sécurité، اسمح امان. اسمح اسمح، واش راك دير مخبي هنا مور الحشيش؟ طلع الناس ها؟ قول ومخلي الباب فارغه. نعس، راني نعس. واش راك تعس؟ في هذيك المرأة. واش بيها هذيك المراه ها؟ جاسوسة. حاب تقول هذيك espionne؟ ايه، سيلين ديون. ماشي سيلين ديون، espionne. إيه، كيف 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 كيف. وشنو هي الحاجه اللي تبروفي بلي هذيك المراه espionne؟ روح. شو ديك المرأة؟ واش داك الشابو؟ هذاك ماشي chapeau normal، هذاك كي تحطه يتبدل وجهها تولي مرأة واحدة أخرى. هذوك النواظر تحس كيما النواظر تاعنا نشوفوا بهم، لا، هذيك الكاميرا راهي تسوي فيلمي، راهي تصور، عندها غرض، راهي جايه هنايا واكتشفتها. الحمد لله عندي الخبرة مسيو المدير. شو ديك ال pèlerine اللي لبستها؟ حسب pèlerine normal تاع 120 اللي لا لا، هذيك pèlerine فيها الميكرو، راهي تسمع، راهي تتجسس، تعرف كلشي حتى الاطفال، ماشي طفار normal، هذيك باش ترسل اشارات ومرارات باش تعطيهم الموقع وين راهي. تسمى نتايا راك داير في راسك جميع مرات تلبس chapeau pèlerine والنواظر، معناتها هذيك espionne، هذيك هي. جاسوسه. لو كان نقول لك ماشي هي جاسوسه غلط، امن عندك بلي كاين جاسوس واحد اخر هنا، على بالك بلي كاين espion راه هنا يدور هنا معنا. وين راه؟ حوس مليح ياك la sécurité. وين راه؟ حوس. هادو؟ ماشي هادو، وهنا وين الحشيش ولا حوس كاين. وين راه؟ وين راه؟ وين راه؟ انت هو الجاسوس، انت l'espion numéro 1. راك عرفت؟ شوف كي عرفت، انت مليح مول الحشيش، راك طلع المراه معناتها راك متخبيه، معناتها راك espion. ثانيا راك داير نواظر كيما قلت، هي تسمى النواظر هادو فيهم les caméras، الكاسكيطه راهي تبدل لك وجهك كيما هي، والكرعين راك تسمع في ال baskets، انت داير les micros، mais راك تعرف مع ريحه الزئبق اللي عندك الميكرو يحبس tout à fait normal. Donc كيما راك هكذا، ما تقلقني ما والو، طير البلاستيك البراريه عند الباب انا قلت لك، وخليني نريح. ما تخلينيش غير نخدم خدمتي مش تاك وخاطر تلوم لي كيما نخدم شي تلوم لي. كنتي تبكي ثاني تقول. مانيش نبكي. هاك راح تبكي. مانيش نبكي. راك بديت تبكي. هيا خلينا، هيا خلينا غاديك، والله العظيم خلينا. بصحتكم. Madame, bonjour، مرحبا بك هنا في l'hôtel ديالنا، كاش ما يخصك مدام حاجه n'importe quoi، حنا رانا هنايا، مرحبا بك. Et vous êtes? Oui, je suis madame. Je suis là. Je suis شكون content. انت؟ شكون انت؟ اه مدام، شكون انا؟ Je suis le directeur madame تاع l'hôtel. انا كي تشوفي في هذا l'hôtel كاع تاعي الحمد لله ملكي، يعني voilà، وهادو يخدموا عندي ليش وهادو c'est des clients. On dirait pas, hein. كيفاش on dirait pas؟ ما عجبتكش؟ اه مدام، بالك tes yeux c'est pas une balance madame. Pardon? عينك ماشي ميزانك، خاطر لازم يكون عينك هي ميزانك، ما انت بالك c'est pas grave, c'est pas يعني هي. مرحبا بك. Excusez-moi. تمتعي مدام. Madame, le bricolage du chef. Bricolage ماشي bricolage، spécialité. ايه قال لك directeur, spécialité du chef. C'est un poteau d'oignon avec son bout d'olive, avec ses hashish et ses camarades allongés à côté sur une salade au bord de la mer Méditerranée. مدام بصحتك. صحتك بها مدام، تخي خبر. لكن المايونيز هذه قديمة شوية. اسمع اسمع اسمع. واحد اسمع. عام parce que la dernière fois مات واحد. ما تقولهاش قديمه، ما تقولهاش قديمه. ماشي قديمة، جديدة مدام. وهذاك السيد اللي مات ما ماتش هو. احكي لها شحال هذه اللي pas mort. ايه لا مليح، راهو هايل هو. Madame, s'il vous plaît, savourez. ابداي مدام بالمعدنوس هذيك، c'est du persil vu par le chef. هذاك madame le persil طيبو قدام persienne, persil, persienne, pour vous montrer le côté exotique تاع la région. Madame, l'escalope, c'est une escaloperie vue par le chef. Madame, c'est un voyage. تفضلي مدام، ما تشميش انت، عينك ماشي ميزانك، ça veut pas dire نيفك هو ميزانك. مدام، ها ما احلى هذا المنظر. مدام، وكي تشوفي des mayonnaises, c'est les trois mayonnaises exclues par l'assiette. Voilà, et Savourez, madame, بعقلك. Le chef, l'inspiration du chef راهي في فمك madame. Madame, الله يبارك، le voyage commence, madame. Voilà, شوف شوف كيفاش elle a respecté le plat, elle est en train de voyager, madame.